السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم من جديد. كما وعدناكم في الفيديو السابق أننا إن شاء الله غنشوفوا فيديوهات أخرى حول لا لونغ وحول لا برودكسيون إكريت وبعض الأجوبة على الأسئلة ديال الكومبريونسيون. غنشوفوا إن شاء الله هادشي في دو فيديو بيان 3 فيديو. غنتكلم لكم على لي 3 زوفر اللي عندكم في لا بروميير اني، ثم غنتكلم على لا دوزيام اني. بالنسبة هاد الإشارات هاد المعطيات او هاد الشرح والتقديم العام حول الدروس يخص ليس فقط البروميير اني بل يخص ايضا لا دوزيام اني. اذا بجوجكم بروميير اني دوزيام اني باك ليبر هما سون انتريسي. اولا غنبدا مع لا بروميير اني بالنسبه بخصوص لي زوفر. طبيعيا عندنا 3 زوفر. عندنا لا بروميير اني، عندنا لا بواط ا ميرفي. لا بواط ا ميرفي سجلوا معايا الله يخليكم، خذوا معايا ستيلو، خذوا معايا الورقه وانتبهوا معايا مزيان وردوا بالكم معايا مزيان وثقوا في روسكم، ثقوا في روسكم مزيان وان شاء الله غادي تنجحوا. لا بواط ا ميرفي غنتكلم عليها بصفه عامه. لا بواط ا ميرفي سيدي هي سي ان رومون، سي ان رومون اوتوبيوغرافيك. سجلها، سي ان رومون اوتوبيوغرافيك. الكاتب ديالها احمد الصفريوي. تكتبات في 1952 وظهرات في 1954 في لا بوبليكاسيون، في الاصدار، يعني في الفانتيام سيكل. الا سولوك على لو سيكل ديال لا بواط ا ميرفي هو القرن العشرين. الا سولوك على احمد الصفريوي هو كاتب مغربي مزداد بفاس، وتعلم في أول دراسته المسيد، ثم التحق بالكوليج، ثم الليسي، ثم أتم دراسته بفرنسا، وهكذا بصفة عامة. غنتكلم على الرواية. غنقول الرواية لا بواط ا ميرفي سي ان رومون اوتوبيوغرافيك. علاش سميناها رومون اوتوبيوغرافيك؟ يقدر يسولك شي سؤال على علاش تسمات بهذه الطريقة، لأن غتقول لهم تو سامبلومون لأن فيها لو جو. لو بيرسوناج برينسيبال سيدي محمد هو كيقول جو، هو لو ناراتور دون لو رومون، لأن هو الراوي، هو لو بيرسوناج برينسيبال. هذا هو الجواب اللي غديروا لهم. لو بيرسوناج برينسيبال égale le narrateur. Et aussi, il y a l'utilisation de jeu. هذا هو لا جوستيفيكاسيون ديال لا بواط ا ميرفي. غيتكلم غيقول لنا شناهي علاش كيتكلم هاد لا بواط ا ميرفي. غنقول لهم غيتكلم على لا سوسيتي ماروكان دو فاس، سورتو فاس، يعني المجتمع المغربي، خاصة المجتمع الفاسي. وهنا كيتكلم على الثقافة الإثنية أو لا كولتور إثنوغرافيك. إلا سولوكم على شنو هي لا كولتور إثنوغرافيك، إثنوغرافي جات من إثني يعني لا كوميونيتي، يعني تخص جماعة، يعني أعراف وتقاليد وعادات تخص بلدا أو جماعة أو قبيلة أو مكانا ما. هذه تسمى لا كولتور إثنوغرافيك. كتكتب ب أو تي اش ان او جي ار ا بي اش اي كيو يو او. الا لقيتيها كتكتب بهذه الطريقه عرفها اثنوغرافيك، كتكلم على واحد لا كوميونيتي، واحد لا سوسيتي بارتيكوليير، ولا واحد ان بيي ولا اون ريجيون كوم سا. كلير هذه دي مانيير جينيرال. بالنسبه لا بواط ا ميرفي لي بيرسوناج برينسيبو راه باينين. كتبت واحد الفيديو في لو ريزومي ديال لي شابيتر. لي بيرسوناج برينسيبو راه باينين. كتعرف خص كل واحد تعرف ليه المهنه ديالو او الوظيفه ديالو او السن ديالو. اللي غنتكلموا عليه هو ان سيدي محمد سي ان اونفون دو 6 والمهمه ديالنا. وطبيعه الحال سي ان اونفون ريفور كي ريف بوكو، سي ان اونفون اكسبسيونيل. وهذا لونفون، هذا الطفل كي لان بحكم السن ديالو فيو سون اج اللي توجور افيك سا مير على ميزون دو دار الشوافه. هو كيعاود لنا الاحداث اللي كتوقع في دار الشوافه، ثم يعاود الاحداث اللي كتوقع خارج دار الشوافه، لو سونكسيون ديال علي بوغالب، ثم لا رue، ثم اي انسي سويت. دونك كيدير واحد لا ديسكريبسيون دو مانيير جينيرال. كنتكلموا على لا بواط ا ميرفي فيها حدث مهم وهو عاشوراء. كاين احداث ظهرت قبل عاشوراء واحداث ظهرت بعد عاشوراء. الاحداث اللي ظهرت قبل عاشوراء من الشابيتر 1 حتى الشابيتر 6. اذا كل هاد الشابيتر هادو كلهم احداث ظهرت قبل عاشوراء. مثلا زياره سيد سونكتوير سيدي علي بوغالب قبل عاشوراء.
المسيد ولا كيتكلم على المسيد ولا الموقف ديالو من المسيد قبل عاشوراء، كيتكلم على الحمام لو بان مور قبل عاشوراء. يعني يعني عديد من احداث من الشابيتر 1 حتى الشابيتر 6 قبل عاشوراء. بعد عاشوراء اثناء عاشوراء ايضا قبل عاشوراء كيتكلم على تهيئ العاشوراء، كيفاش غينظفوا المسيد، كيفاش غينظفوا سميتو، كيفاش غيشريو الملابس، كيفاش غادي السيدي محمد مع لو بيغ يمشيو عند الحلاق السي عبد الرحمن سويت. كل ما قبل عاشوراء. اثناء عاشوراء غيتكلم على كيفاش كاين استقبال، كيفاش الناس كيف كتكون متسامحه، يعني تبادل يعني التهاني، ثم الناس كيكونوا جوايو كيديروا لي كاين لا شونسون الاغاني اي سويت. ثم من بعد عاشوراء غادي يتكلم السي محمد على الروتين اليومي اللي غيرجع ثاني من بعد عاشوراء، وبعدها سيتكلم عن فقدان ابيه في سوق الحيك، على الكابيتال ديالو، على راس المال ديالو. ثم هذا الحدث مهم. ثم زواج مولاي العربي بان نوتخ فيك سابيل خديجه. ثم مغادره الاب للذهاب الى الحصاد. هادشي كله من بعد عاشوراء. يعني كنعطيكم انا لو ريزومي دو لا بواط ا ميرفي. سي كلير. Antigone c'est une pièce de théâtre ou bien sûr pièce de théâtre de la tragédie moderne. ضروري خصك دير tragédie moderne في الجواب، لانها ماشي تياتر دو لا كوميدي او بيان دو لا تراجيدي كلاسيك. خصك تبين بانها لا تراجيدي مودرن. هذا هو لو جونغ ليتيرير ديال انتيغون. الكاتب ديالها جون انوي، كتكتب انويل، كتكتب انويل افيك ال اش، ولكن كتنطق جون انوي. تكتبات في 1942 وظهرات في 1944. Donc c'est une tragédie moderne. إما دير بياس دو تياتر تراجيدي مودرن ولا دير une tragédie moderne. سي كوريكت. القرن هو القرن العشرين. هي بحال باطا ميرفي في لو سيكل. ما قالكش من القرن سيكل، القرن العشرين. الوغ هنا بيان سور جون انوي كيتكلمنا على واحد الحدث ظهر اللي هو لو بروجي دو لونتيرمون دو بولينيس. يعني ان انتيغون فاس à son oncle Créon اللي هو لو روا دو تيب، يعني هو الملك ديال تيب. هي ضده وهي غتخرج باش تدفن خوها جوج مرات، ولكن n'a pas réussi à faire. خرج جوج مرات. لا بروميير طونتاتيف كنسميوها لا طونتاتيف 1 et la tentative 2، يعني المبادرة الأولى والمبادرة الثانية. يعني لا طونتاتيف ou bien l'essai, premier essai. Il a dit combien de fois Antigone est sorti pour faire l'enterrement de son frère? Les 2 fois. La première tentative et la deuxième tentative parce qu'on appelle tentative parce qu'il n'a pas réussi à faire l'enterrement. d'un crayon qui يمنع باش toucher le cadavre de Polynice. المشروع الكبير في أنتيغون هو l'enterrement de Polynice، دفن أخيها بولينيس، لأن قانون la loi interdit d'enterrer Polynice car selon Créon il était un traître et un ingrat. Voilà. إذا القصة كتدور على هذه. Bien sûr à côté de ces deux personnages il y a وكنسميوها أنتيغون protagoniste، لأن هي البيرسوناج لا إيغوين، كنسميوها لا إيغوين البطلة ديال القصة المسرحية. و كريون كيتسمى تا هو البروتاغونيست، كنسميو أونتاغونيست لأنه هو لو كونتر دو بروتاغونيست. À côté de ces deux personnages qui sont protagonistes et antagonistes, il y a Aimon, le fils de Créon, et Ismène, c'est la sœur de Antigone. ولكن هاد الجوج بطبيعة الحال Ismène il aime la vie, sa sœur aime veut mourir, il est contre sa sœur. Aimon, c'est le fiancé d'Antigone. il va mourir aussi après. اذا هنا في الاخير غتحاول دير محاوله، الخال ديالها غيحاول يقنعها باش تراجع القرار ديالها ولكن بدون جدوى. ملي غادي يشدوها لي غارد l'ont attrapé dans la deuxième tentative. Elle est devant maintenant, elle est emmenée
devant crayon où il n'a pas renoncé à son projet de l'enterrement. L'enterrement jusqu'au bout, il n'a pas réussi. C'est pourquoi le roi de l'enterrer vivante dans un trou. Le trou وغيحاول ايمون بيان سور غتقتل راسها هي بواحد لي سانتور ديالها وايمون غيلتحق بها ويقتل راسو بواحد ليبي. هذه صفه عامه سي كلير صفه عامه ديال اونتيغون. يقدروا يسولوني يقول لي شنو هما لي بيرسوناج اللي غادي يموتوا غنقول لهم ثلاثه: اونتيغون، ايمون، اوريديس. اوريديس هي لا مير ديال ايمون، هي الزوجه ديال الكريون. الاخرين ما عارفينش عليهم واش ماتوا ولا ما ماتوش. ما يقولش شي واحد راه لا واقيلا مات اسمان ولا مات ما عرفناش. لي كارد ما عرفناش شقى عليهم. اخير كيبينوا بان لو كريون بقى بوحدو. واش قتل لي كارد اون سي با. لو كارد افيك لو باج à la fin dans le dénouement de la pièce. في نهايه la pièce. La pièce de théâtre عندها ثلاثه les parties. La première partie les scènes d'exposition où il y a le prologue. Le prologue هو الشخصيه اللي غتقدم لنا الشخصيات. prologue. عندنا الوسط كتسمى لو نو العقده وعندنا لافا كتسمى لو دينومون. فوالا دونك كنتمنى من الله تستافدوا معايا في اونتيغون. غندوزو دابا لو ديرني جور دا كونداني. لو ديرني جور دا كونداني بطبيعه الحال الكاتب ديالها فيكتور هيغو. القصه سميتها لو ديرني جور دا كونداني. بيان سور le genre littéraire, c'est un roman à thèse. La date de publication ديالها في 1829 والقرن 19. علاش كدور هاد القصه؟ كدور حول واحد الكونداني محكوم عليه بالاعدام. il est condamné à mort. ما عرفش السبب ولكن هو il a déjà déclaré qu'il a fait un meurtre. il est coupable, qu'il est innocent et qu'il est aussi cultivé. كيبان بان انسان مثقف وعنده تربيه وقالها في لي شابيتر. Antigone, le dirigeant de condamné, le roman, il est constitué de 49 chapitres. Il y a sur 40 chapitres. Le chapitre 49. Le condamné, هو le personnage principal. وخا عندنا jeu وعندنا le personnage principal هو le narrateur ولكن ماشي un roman autobiographique كتسمى roman à thèse لأن كتكلمين على واحد المشروع universel, مشروع un projet اللي هو l'abolition de la peine de mort, la suppression de la peine de mort. إذا المطالبة بإلغاء حكم الإعدام هذا هو البروجي وبالتالي هي رومون أتيز ماشي رومون أوتوبيوغرافيك. سي كلير. بالنسبة بيان سور لي بلاص اللي انتقل منها لو كونداني هو أن تحكم في لو تريبيونال. أول مرة كتكلمنا في التريبيونال ثم غيدوز لبيساتر واحد السجن كاين فيه بيساتر ثم غيهزوه في لا كونسيرجوري واحد المنطقه سميتها لا كونسيرجوري من بعدها لوطيل دو فيل ثم من لوطيل دو فيل غيخرج واحد البلاصه اللي غيديروا فيها المشنقه اللي فيها بيان سور المشنقه اللي هي لا بلاص دو غريف. هيدا اللي قالوا لنا رتبوا لنا الاحداث شنو هي الاولى الثانيه الثالثه في لو ديرجو دو كونداني. غنقول التريبيونال بيساتر لا كونسيرجوري لوطيل دو فيل لا بلاص دو غريف. هنا في غيتعدم بلا بلاص دو غريف ا 4 اور. يسولونا قلنا معاش كيموت هاد لو كونداني ا 4 اور. بطبيعه الحال غيقولوا لنا اش دار هاد لو كونداني. غنقولوا ليه دار خلا واحد لي زيكري اللي وصلت لينا يعني ce sont des papiers écrits par le condamné dans la prison de Bicêtre وغيعاود لنا المعاناه ديالو la souffrance ديالو morale et physique parce que il a peur, il a grand peur, il a beaucoup peur de la mort parce que la mort l'attend. كتنتظر الموت حكم إعدام. C'est clair. إذا هادو بصفة عامة حول les 3 œuvres ديال la première année. C'est clair. Donc la vidéo prochaine غنتكلم لكم على les cours de langue اللي كتعطاو غالبا والطريقه ديال الجواب ديالهم. À tout à l'heure. Bon courage.